زمام الأمور يصرفها كيف يشاء، وهو الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وأفضل الصلوات والتسليمات على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم خير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فقال ربنا جل وعلا: فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. وقال الحبيب المصطفى عليه السلام: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: يا قدس يا مصر النبي تصبري، لا بد للجزار من جزاري، إن أجروك ففي جهنم وحدها سيسددون ضريبة الإيجار، وسيكتب التاريخ فوق قبورهم شعرا بماء الذل والأوزار. صدر المجلس العزيز والمنصفون الكرام، إخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد يوم في حياتي منذ ما ولدت أن أقوم هنا وأبجن أحوالي وأقوالي عن قضية فلسطين في هذه الحفلة الميمونة المباركة. أيها المستمعون الكرام، لا يزال التاريخ يحفظ في صفحاته عدة غزوات وحروب كانت نتائجها حاسمة في تغيير مجراه، ومنها معركة حطين، حين قام ابن هذه الأمة بثورات كارثة وهجمات متواصلة حتى انهزم الصليبيون هزيمة قل نظيرها في التاريخ، فكأنما أعلن صلاح الدين الأيوبي أن الأرض لنا والقدس لنا والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت لتهزمنا لن تهزمنا، فإنها قضيتنا نفديها بالغالي والنفيس ولا نبالي بالنبيل والرئيس، لأن دماء المسلمين سالت في التأسيس، وأزمجر قائلا بأن لن نتركها ليهودي خسيس. إخوتي في الله، سكن الأنبياء هي أرض القدس. نبي الله إبراهيم هاجر إلى أرض القدس، نبي الله لوط نجاه الله من العذاب بعد أن طرده قومه، هاجر إلى أرض القدس. نبي الله سليمان فإنه حكم العالم بأكمله في أرض القدس، والنملة التي تكلمت كانت في قرية القدس. نبي الله موسى بن عمران طلب من قومه أن يدخلوا الأرض المقدسة وهي أرض القدس. المسيح الدجال ستكون نهايته في أرض القدس، أرض المحشر والمنشر وهي أرض القدس. الصلاة الواحدة تساوي 500 صلاة وهي أيضا في أرض القدس. النبي صلى بكل الأنبياء وهو أيضا في أرض القدس. معهد الرسالات هي أرض القدس، رائعة الحضارة منطلق الجدارة أرض القدس. واسمعوا يا أيها الناس، هذه القدس لنا لا لغيرنا، وإنها أنارت الأرض وبعادها ونجادها وسهلها ووعرها وعامرها وغامرها وصغيرها وكبيرها. عباد الله، ربوا أبناءكم على حب فلسطين، وقولوا لهم بأنهم هم الآن من سيحررها، وهم من سيعيد القدس عاصمة عربية أصيلة أصلية. فبهؤلاء تبنى الأمة وتحيا الهمة وتزول الغمة ويكون القدس لنا وهذه تتمة. وفي نهاية المطاف أقول قول الشاعر: فلتخبروا جيش اليهود أنا سنبعث من جديد حتى نسوء وجوهكم ونحقق النصر الأكيد، بعقيدة لا تنحني وعزيمة لا تنثني، سيهزم كل أولاء اللئام وهذه البقاع عليهم حرام، لأن القدس لنا لا لغيرنا، وعليك يا قدس منا السلام،
وعليك يا قدس منا السلام وما علينا إلا البلاغ.